نعم، باسمي وباسم جميع المسؤولين وأطر والتقنيين وعمال منجم بوهزار يناشدون وينادون بنعم ويساندون صاحب الجلالة الملك الحسن الثاني نصر الله بنعم للدستور. الله يخليك، يلا عاود عايد عايد. محمد سادس. يعني غير محمد سادس. يلا صاحبي عاود، يلا سير عاود كمل. محمد سادس حفظه الله. غير حدود الصح. يلا جلست بي محمد السادس. يلا سير. يلا على غير نؤيد. ها؟ نؤيد صاحب جلالة محمد السادس نصره الله بنعام للدستور. الله الدستور الجديد نتمنى ان شاء الله يوافق، نتمنى ان شاء الله المستقبل ان شاء الله. نعم الاتحاد الدستور. دستور يفرح ويثلج الصدور، اننا قنعنا بهذا الدستور. نعم للدستور، وعاش الملك وعاش الملك وعاش الاتحاد المغربي للشغل، عاش الاتحاد المغربي للشغل. وتنشكر ممثلين بوزار والاطر ديال بوزار والخدامه ديال بوزار، كلشي من الصغير حتى الكبير، تنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وتنطلب الله تعالى يطفي هذا الغضب اللي كاين، وتنطلب الله تعالى يطفي هذا الغضب اللي كاين. كل واحد يديها في خدمته، وكل واحد يرجع لعمله، وكل واحد يكون عمل بخير وعلى خير. والسلام عليكم.